التدريبات حتى يوجدوا لنا الملعب ان شاء الله. هذا المشاكل اللي سببها لكم الملعب كي راكم تلعبوا في دريه وكذا وكذا. بزاف فيما يخص التدريبات نشوفوا باللي اللاعبين راهم في الاقامة، في اقامه صحية في بلحسل، ويتنقلوا كل يوم الملعب البلدي تاع يلل. هذه كل يوم عندهم presque 40 كيلومتر. هنا تعيي les joueurs يعياو. حنا علاه رانا ندوموندو هنا في الملعب تاعنا؟ parce que هنا في غليزان رانا كلشي، راه كاين كلشي هنا. دروك من كملت المرحلة الاولى، المرحلة الثانية ما عندناش وين نروحو نترينو، كاش وين. تسمى الا قلنا الملعب تاعنا يكون واجد، ونطلبوا من السلطات انهم يشوفوا لاخاطش الفريق واش غادي يربروني، ما يربرونيش يكملوا لنا ال terrain ان شاء الله. بارك الله.